التبوريده راه خاصك تعطي حتى 15 كيلو. كما قلت لكم عطيت كيلو، عطي انت جوج، حيت انت بغيتي العاود يسمان، انا ما بغيتوش يسمان. واحد الفكرة الاخوان، الا كنتي غادي تخدم العود الصباح من الاحسن ما تعطيهش العلف، عطية شوية ديال ال fourrage كما كنقولوا، واحد الباصه ديال ال fourrage، يعني شوية ياكلها العود وخرج العود خدمو. الا عطيتيه العلف وخدمتيه غادي تكرفس على العود ديالك، يقدر يموت كاع. يعني هذه الفكرة كنتمنى انها وصلت. زمرة ايه، صباح الخير، صباح الخير عليك، لاباس لاباس؟ ها ها، يلا كل. ايه ايه، كما كتشوفوا انا خرجت واحد اربعة العودات، يعني عطيتهم شوية ديال ال fourrage باش يتلاهاو، باش يبقاو ليا واحد ربعه ال box او لا خاويين باش نقيهم على خاطري ونسربي الخدمة. هذا التراكتور باش كنهزو الزبل، خرجناهم باش نلقاو راحتنا في التنقية. وتا الخيل ضروري خاصها تخرج مرة في النهار، الصباح او لا العشية، باش تلعب وتحيد القنط ديال ال box ديالها. هذا هو المهم من هذا الشيء كامل. كما كتشوفوا لقينا البوكسه، حيدنا البول، البلايص الساردين، حيدنا الكروطان، ما بقى والو، قادينا التبن من جديد. من بعد غادي نزيدو التبن، يعني دابا باقي لنا غادي نزيدوهم التبن وغادي نعطيهم العلف عاوتاني ديال الغدا. هادشي اللي باقي، يعني خليوكم معنا باش تشوفوا المراحل الاخرين اللي باقيين باش تفهموا مزيان اشنو هي تربيه الخيل واشنو هما الحوايج اللي خاصينك باش تربي الخيل. شوفوا الاخوان، هذه هي الفرحة ملي كتخرج الخيل. شوف الخيل، شوف راه دابا يعني هاد جوج جدعات اللي خرجنا دابا راهم ناشطين وفوق السلك. يعني هادشي علاش كنصحوكم ديما تعطيو شوية ديال الوقت للخيل ديالكم يخرجوا، وخصوصا الجدوعه كيجريو، يعني كيترباو على الجرا من الصغر ديالهم، ماشي تحيد ليهم يعني ديك الغريزة اللي فيهم ديال الجرا. الا بقيتي حابس العود من الصغر ملي كيكبر normal.